الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم في قناة سكوير براكتس. النهارده هنتكلم مع بعض عن اللينكس في ال HTML. اللينكس هي الهايبر لينك، ان احنا بيبقى عبارة عن تكست وبنضغط عليه بيودينا اما لصفحة تانية خارج الموقع خالص او لصفحة داخل الموقع بتاعنا. تمام، زي ما شرحنا في اول حاجة، اول درس لينا في ال HTML اللي هو اختصار كان هايبر تكست مارك اب لانجوج. فقلنا ان هايبر تكست هو عبارة عن تكست احنا بنضغط عليه بيودينا لصفحة تانية، هو دوت اللي هو اللينكس. تمام، تعالوا مع بعض كده نعمل كرييت لصفحة HTML مع بعض. صفحة HTML العادية كده. تمام، ونعمل لينك. تمام، تعالوا كده. اولا اللينك، تاج اللينك هو عبارة عن ايه؟ تمام كده احنا عملنا اللينك. تاج اللينك هو عبارة عن ايه؟ هو ستارت تاج واند تاج. بنكتب ايه وهنا ايه؟ تمام، اللي هي الانكر. تمام، في وسط التاج الستارت تاج والاند تاج بنكتب التكست اللي احنا عايزينه يظهر لليوزر. يعني مثلا هنا هنخليه ان هو يروح لجوجل، فهقول له ايه؟ احنا هنا عايزينه يروح لجوجل، فهنروح كاتبين له جوجل. تمام، ونعمل سيف ونروح نعمل رن ونشوف هيظهر لنا ايه. ظهر لنا هو جوجل، بس لما اضغط عليه هو مش بيروح. ليه؟ علشان احنا محطلناش الاتريبيوت، اهم اتريبيوت ليه اللي هو يعرفه انت هتروح فين. لازم اعرفه هو اللينك بتاعك ايه. فالاتريبيوت الخاصه بدي اسمها اتشرف. بنعمل اتشرف بيساوي دبل كوتيشن، وبنكتب هنا اللينك اللي احنا عايزينه. احنا عايزينه يروح لايه؟ لجوجل، يبقى دبليو. بنكتب اللينك اللي احنا عايزينه يروحه، وبين الستارت تاج والاند تاج بنكتب الكلمه اللي اليوزر عايزينه يشوفها بره. نعمل سيف ونروح نعمل ريفرش ونشوف هيودينا ايه. اولا لو خدنا بالنا، اول لما اتعمل لينك بقى لونه اهو كده مختلف، وتحتيه اندرلاين، تحتيه خط. لما هدوس عليه كده راح لجوجل. ليه؟ علشان انا اولا ظهرت الكلمه لليوزر اللي انا عايزاه لما يشوفه هو هيضغط عليه، عشان اليوزر هو هيضغط عليه لازم يبقى في حاجه ظاهره له. ثانيا انا عرفته انت هتروح للينك ايه او موقع ايه. تمام، بس فهي دي اللي هي مسؤوله عنها. الاتشرف مسؤول ان هو يعرفه انت هتروح فين، واللي بين الستارت تاج والانتاج ده اللي بيظهر لليوزر عشان يعمل كليك عليه. تمام، يعني الاتشرف هي دي اهم اتريبيوت عندنا، واحنا طبعا اتكلمنا عن اتريبيوت برضو، هسيب لكم اللينك بتاعه تحت في الديسكريبشن. تمام، طب احنا عندنا كذا اوبشن. عندنا ان احنا ممكن نخلي جوجل دي يفتح لنا في تاب جديده، ممكن يفتح لنا في نفس الويندو، ممكن يفتح لنا في حاجه اسمها البيرنت او التوب. فعشان نعمل كده بنستخدم اتريبيوت تانية اسمها تارجت. فالتارجت دي يا اما تاخد بلانك. تمام، بلانك دي ان هي هتودينا ان هو يروح لصفحه بس يفتحها في تاب جنبيها. تعالوا كده نضغط مع بعض اهو، فتحت لنا جنبيها مع ان الفايل بتاعنا اهو. تمام، دي فايده بلانك. لو انت محتاج ان انت تخلي اليوزر الصفحه بتاعته يتفتح في تاب جديده. تمام، طيب تعالوا كده نشوف السيلف. هي ده باي ديفولت، هو ده بيعمله السيلف. تعالوا كده نشوف هو بيعمل ريفرش. السيلف فتح لنا في نفس الصفحه اللي احنا فيها او في نفس التاب اللي احنا فيها، وده باي ديفولت هو بيعمله. تمام، في حاجتين كمان اللي هو البيرنت والتوب، يعني برضو اندرسكور كده بيرنت وتانية توب. بس البيرنت دي ما بيشتغلش الا على الاي فريم، يعني لما نيجي نستخدم، بس لما نوصل له هنبقى نتكلم برضو في فيديو عن الاي فريم. فبنخلينا ان احنا يظهر لنا، يعني مثلا لو اي فريم هنا مقسوم، الصفحه هنا اي فريم وهنا مثلا عادي، فبيفتح البيرنت، بيفتح في الاي فريم البيرنت بتاعه. تمام، يعني ما بيطلعش بره التاب او ما بيطلعش بره الويندو خالص، لا هو بيفتح لنا ستيل محطوط جوه الصفحه نفسها بس جوه الاي فريم. لما نيجي نوصل للاي فريم ساعتها هنشوف مع بعض. تمام، بس هو عامه في العادي خالص احنا بنستخدم اللي هو السيلف اللي هو العادي اللي احنا ما نكتبوش عشان هو باي ديفولت اصلا، او البلانك ان انت تخليه يفتح في صفحه جديده. تمام، او تاب جديده. طب احنا عندنا اللينك لازم يبقى تكست، يعني لازم يبقى فيه كلمه او جمله علشان اليوزر يضغط عليه يوديه على لينك تاني؟ لا، ممكن نعمل اللينك ده صوره. تيجوا كده نجرب.
احنا هنا اوريدي عاملينه ايه، نمسح التارجت دي خلاص. والايه بدل التكست هنحط صورة. تمام. في فيديوهات جاية، الفيديو اللي جاي هنتكلم عن الايمج، ازاي بنستدعي صورة. تمام. انا محملة اوريدي صورة. تمام. تعالوا كده نعمل ريفرش اهي، ظهرت لنا جوجل. تعالوا كده ما نضغط عليها، راحت لنا ايه، على لينك زي ما احنا بالظبط. يبقى احنا ممكن اي حاجة نستخدمها ان هي تبقى لينك، صورة، تكست، اي حاجة، ونخليها تفتح لا في نفس الصفحة او تفتح في صفحة جديدة. تمام. تمام. هو ده الجزء الاولاني من اللينكس. في فيديو تاني هينزل برضو بيتكلم عن اللينكس، بس عشان الفيديو معانا ما يبقاش طويل. تمام. وبكده يبقى الفيديو معانا دوت الجزء الاولاني من اللينكس خلص. ولو في اي حد عنده كومنتس ممكن يكتبها لي تحت وانا هرد عليها ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.